Bonsoir, bonjour. شعري الاحمر. بصح je مع الكارطون لا مازال ما طلعوا. انا مازال طلعوا. بارطاجوا لنا live، نورو جلاليب و les foulards اللي كاينين. Coucou coucou، سلام سلام. Premier commentaire. يطلعوا شوية من بعد. اقسم بالله كي نشوفها اقسم بالله. ورينا قفطان simple، دوك نوريلكم. طلعونا live باش نوريلكم. سوسو درتي la couleur، درت la couleur yes. سلام زينة، سلام. Ça va ça va الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس عليك حبيبتي، الحمد لله ça va. صافي ça va. باش انا تبارك الله عليك، ميرسي. Est-ce que toujours le premier il est à Castor? Oui, le premier toujours il est à Castor. Kira Sophia, allez ça va. اليوم live بلا صوفيا. سلمي ليا ان شاء الله. سلام كي لاباس. خصني جلابه ممكن نشوف موديلات. دوك نوريلكم les modèles تاع جلاليب. خمس عليك عمري، ميرسي. شحال طيتي شحال طيتي؟ ام طلعونا live باش نوريلكم les modèles. مشكل تكون قريب من الكاميرا ديال بسم الله تبارك الرحمن. ميرسي سلامك. كاش مسابقة زين؟ مسابقة كاش مسابقة بصح غادي نديرو les promotions. غادي نديرو les promotions هاد السيمانة ياك، هاد الايامات هاد الايامات هكا كاين les promotions. غادي نديرو les promotions. انا غير les lives. واه تبعونا، تبعوا les stories وصاي. Deuxième magasin تاع جلاليب. راكي تباني ما شاء الله، ميرسي. وين المحل؟ محل في les Castors مع قهوة دوباله. مساء الخير زين، سلام سميرة صباح ان شاء الله. بارك الله فيك. بالنسبة لي قولنا برك، قولنا برك. شنو عندكم ما شاء الله؟ واش تبيعو كامل؟ عندنا جلالي، بريات، les accessoires، كلش. خمس عليك ميرسي. صبغتي شعرك كما كان جاي كي برشا كيما كان. سمي على جابت، شكون جابت؟ ديرنا برومو في les robes. Bon غادي ندير لكم promotion في جلالي، في الحانوت تاع جلالي بيتو. هاد في كلش بصح، في كلش، في كلش غادي يكون كاين promotion. وريني شوفوا اللي راكي لابسه. اللي لابسه un caftan. الاناقة. وريني شوفوا اللي راكي لابسه. عندكم قفطان مغربي؟ كاين، كاين madame les modèles، كاين les modèles. انا خديجة بزاف. Pour les prix في ال privé. زيدو طلعونا live باش نبداو نوريكم les modèles تاع جلاليب و les caftans بديات وكلشي. Classe بزاف، ما شاء الله، ميرسي. هذا موديل بزاف شباب. اختي عندكم بداية تخرج؟ بداية تخرج؟ كيفاش بداية تخرج؟ تقييم normalement كاين. بدايات هما هكا زعما تخرجي بهم، راه كاين. قفطانتي. قفطانتي. هاد ال parure تاني جيبيه بلا bague، bracelet، les boucles. هاد اللعبة taille 62 كاين؟ 62 كاين. كاين. هيا بدي زيدو طلعوا لنا ال live، زيدو نبداو. هيا نبدا، طلع شويه. زيدو طلعوا لنا ال live باش نبداو direct نوريكم كلش. صابون noir عالي. هذا شحال عطاي عندك la taille pointure تالي اللي فيه؟ 40. 40. pointure تالي اللي بقات فيه 40، ماشي التالية، زعما يحبس عند 40. تونس non ياك؟ Non، تونس non. تونس non. شحال noir عالي مكور؟ ايه، composé على هادو. هذا كاين جلاب؟ كاين واجد اللي تحت مليون كاين. Les robes deuxième magasin. مرحبا حابه قلت لكم طلعوا لنا live، نصبروا حتى يطلعوا كاع ونبدا نوري لكم. علاش ما كاينش تقولي مغربي؟ C'est quoi les مغربي؟ هذا راني هابل عليه، هاوليك شباب، هذا بزاف لبسته، جا confortable. خصني بداية قيمة ولا قفاطين؟ دوك نوريكم بداية قيمة. كاين هاد ال caftan اللي راني لابساتو، شويه بزاف، جاي خفيف. جاي بالتليجة شويه بزاف. هذا المحل في كاستور مع ال feu rouge تاع دوبار، هكا ال feu rouge تاع دوبار. كاين توصيل تيبازا. بوتيك في les Castors في وهران، les Castors مع feu rouge تاع دوبار، محل تاع les robes. فين جاي محل تاع les robes؟ في en face lycée هدام. Les Castors. في les Castors، للزوج في les Castors. كاين les caftans تاع قطيفة الهوا؟ كاين. كاين. كاين واه les caftans تاع قطيفة الهوا. هبل القفطان تيستي جميل، ميرسي. وما عجبني غير ال parure، شباب بزاف، شباب، جاي classe بزاف. Bracelet به بالخاتم بزاف شباب. هذا كاين plusieurs modèles تاع les parures. C'est bon، غادي نبداو نوريكم. Bon، نبداو بهاد. ال caftan اللي راني لابساتو، نجيب الثليجه. بدي اختكم التعليقات صح، كاع نحوس نبدا صح. صيبدي نروح نبدل وريلهم الاخرى. ونوريلهم الموديل، روحي جيب بدلي لبسي جلابه.